كاين اراضي محرره من طرف البوليزاريو، من طرف يعني البوليزاريو عندها اراضي محرره الان. كيف تجيب قرار وكاين اراضي محرره؟ هي صرات يعني امورات كما هذه في اماكن مختلفه من العالم، وين تكون جهه معينه يعني حرة قطعه من القطاعات تاع الارض في دوله، قطعه من الارض او قطعه من هذيك الدوله محرتها، يتفاوضوا على اساس تروح للتقسيم، كل واحد يدي واش راه تحت. تم قطع الطريق على كثير من الامور التي كان يريدها الطرف المغربي، رغم محاوله الدعايه المغربيه الان ترويج او وضع الامر على انه انتصار كبير وهنالك كلمه للملك المغربي. طبعا هو يحاول كسب نقاط في الداخل على اعتبار ان هنالك اعمال شغب واحتجاجات. الاعلام الجزائري خرج كامل عن السيطره وما بقاش عارف اش كيقول، والصدمه اللي خداوها البارح من مجلس الامن عمرهم غينساوها. هاد الضربه اللي جاتهم كانت اقوى ضربه جاتهم من نهار صنعتهم فرنسا في 1962. الملك ديالنا اقترح على الرئيس ديالهم يديروا اجتماع باش يناقشوا الامور السياسيه بكل وديه وخوه واحترام بين الطرفين، ولكن بطبيعه الحال بما انهم ولاد فرنسا كان الرد ديالهم ما عنده حتى شي معنى، وبحال ديما كيخرجوا على السياق وكيسبوا، وهذا الشيء اللي غنشوفوه في هذا الفيديو. العائل المغربي السارع على ما ينتظر طويلا وجه الى الرئيس عبد المجيد تبون دعوه لحوار اخوي كما وصفه الصادق بين البلدين من اجل تجاوز الخلافات وبناء علاقات جديده تقوم على الثقه وحسن الجوار. ماذا بيا الان اللحظه لماذا يريد المخزن ولا الملك المغربي تحويل ما حدث في مجلس الامن الى انه نصر، يعني انتصار. هنا يخاطب طبعا الداخل المضطرب، لانه تعرفون المظاهرات الكبيره جيل زاد، وايضا يريد ان يقول لان المخزن مصيره قائم على قضيه ما يسمى الوحده الترابيه التي هي احتلال لارض الصحراء الغربيه. فهنا يريد ايضا ان يقول بان المخزن لم يفقد السيطره على هذا الملف رغم كل الضعف الذي يعانيه، سواء ضعف الملك الذي يظهر للجميع انه مريض او ضعف المؤسسه الحاكمه وما يقال عن خلافات داخل العائله الماليه. الابواق الاعلاميه ديالهم بداو كيهضروا على القرار اللي خرج في 31 اكتوبر وكيقولوا باللي راه في صالح البوليزاريو وفي صالح النظام الجزائري، وزادوا قالوا بلي ان الحاجه الوحيده اللي كانت حابسه البوليزاريو باش ما يحتلش المغرب والرباط هي المينورسو، ودابا ما بقى عندهم حتى شي حاجه اللي توقفهم وتحبسهم. نقول المرار كفيكم في الحشيش تحشت لكم. اذا راح المينورسو ادعوا ربي برك، ادعوا ربي، انا هذا شو نقول لكم، ادعوا ربي الصحراويين ما يدولكمش رباط، لانهم والله غير نقعركم. وراه شدتهم المينورسو، هي اللي شدتهم. وما نساوش باللي التحريض راه بدا كيبان دابا، بداو كيقولوا بلي البوليزاريو عندهم طريقه واحده باش يتحرروا، هي يحملوا السلاح ضد المغرب على اساس انهم ما كانوش في حرب مع المغرب من 2020 كيف ما كانوا كيقولوا بطبيعه الحال. ما سيغير قرارات مجلس الامن وما سيغير هذه التفسيرات وغيرها هي بندقيه المقاتل الصحراوي على الارض، لان هذه البندقيه هي التي الزمت واجبرت المغرب في 91 على توقيع وقف اطلاق النار، وهي التي ادخلت القضيه الصحراويه الى مجلس الامن سنه 1991. الان الامر راهو بيد الشعب الصحراوي، ما راهيش نهايه مسيره، وانما صحيح. بطبيعه الحال النظام الجزائري ما غاديش تكون سميتو نظام الزريبه الا ما قالش في الاعلام ديالو اللي هي ان المغرب حليفه اسرائيل، واسرائيل هي المتحكم في المغرب وهي اللي عطاتو الصحراء حيت طبع معها في 2020. وهذا الشيء خاطئ تماما، حيت المغرب خدم على هذا الملف بكل دبلوماسيه من شحال هادي، وبدا كياخذ الاعترافات من دوله لدوله وكيحل قنصليات في الداخله والعيون. العالم يعرف، موش غير انا ولا العالم يعرف ان المغرب الان تحت سيطره الكيان الصهيوني، واي اعاده العلاقات مع المغرب هو تطبيع ضمني للكيان الصهيوني، هو تطبيع ضمني. احنا موش راح تتناقش مع المغرب او تتناقش مع المغاربه على اساس نزاعات او سياسيه. الان صبحت ارقام اخرى دخلت في المعادله اللي هي الكيان الصهيوني اصبح هو يسير المغرب. يعني اي تقارب مع المخزن الان هو يعني تطبيع، هو يعني موافقه على افعال المغرب التطبيعيه المخزيه. خلاصه القول الاخوان، المغرب حاليا كامل من طنجه لقويره خارج في الزنقه وكيحتفل، وهذا الملف اللي كان معذب المغاربه اكثر من 50 عام فراه ساله. وكيف ما قال الملك محمد السادس، الدوله المغربيه قبل 31 اكتوبر ماشي هي مورا 31 اكتوبر. وهنا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو، وكنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تخليوا الراي ديالكم في التعليقات. تهلاو في ريوسكم.